وإسلام أشرقت بمولده الحنان شرقا وغربا ووعرا وسهلا وخرت بمولده الأفنان من أعلى المجالس يؤم أولها ولتج إيوانها وهو جالس فاطمة القوم ضعفا وأقلا وقبل النار فارس وتبدد منهم جمعا وشملا وجهبت الجنان ليلة قلبه وطلع الحق وتجلى ونالت الكائنات من جميع الجهات أهلا وسهلا ثم أهلا وسهلا القسم على النبي قاتل اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله